ليش عم تعيطي؟ بسم الله الرحمن الرحيم، شو هاد؟ ليش هيك البيت؟ لك فطونة؟ كيف صاير هيك؟ لك ليش هيك البيت مخروب؟ أنا ما بعرف ليش خرب البيت. ماما ماما. خير يا فطومي، لك شو هذا اللي بايدك؟ ماما الياسمين عطوني هذا. جابوا لك اياه؟ عطاني هذا الدبدوب الحلو اسمه نمر. هذا مو دبدوب فطومي، هذا نمر الوردي. مين اعطاك اياه؟ مين؟ ياسمين. عن جد؟ ليش، مناسبة ايش اعطوك اياه؟ ما بعرف، هن هيك هدية ما بدهم اياها، اعطوني اياها للبنات. انه هذا لونه بنات اللي هيك اعطوك اياه؟ إيه. والله شكرا له. ما شكرتيه الفطومه؟ قلت لهم شكرا. قلتي له شكرا؟ إيه. اي والله، والله حلو يا فطومه، يلا انت بتحبي هيك. wow، يلا شكرا شكرا يا زان وزين على هاي الهدية اللي اعطيتوها لفطومه، جبتوا لها اياها. اي والله، والله حلو كثير يا فطومه، مبسوطة فيه ماما؟ كثير حلو. اي والله، والله عن جد كثير حلو. wow. يا فطومه، فطومه كثير بتحب هيك شغلات. اي والله. بدفي. ايه لانه مخمل فطومه، لكن ملمسه ناعم جدا. wow wow، شو ملمسه ناعم فطومه. ماما له اربع ايد. له اربع اصابع. اثنين، ثلاثة، أربعة. اربع اصابع له. يعني عندنا خمسة. اي والله يا فطومه. يلا ماما ماما ماما، هذا ديله فطومه. فطومه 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 ماما، ليكي لازم نروح على السوبر ماركت ماما. شو رايك تروحي معي؟ ليه؟ بدنا نجيب شوية اغراض ماما. شو رايك؟ okay okay. بس رح اشتري ماي واخبيه لعند المغرب. ايه شو عليه؟ ماما شو بدنا نطبخ اليوم؟ شو جاي على بالك اطبخ لك؟ ما بعرف ماما، والله على كيفك. ما بعرف يا الله، والله محتارة، بس يلا خلينا نروح نجيب شوية اغراض من السوبر ماركت. ولا قال لي شو بدنا نطبخ هذا؟ شو؟ بيتزا. والله اشتري على ايه والله فكرة كثير حلوة، تكرم عينك فطوم. خلينا نروح. تاخذ معك. ليه تاخذي هذا معك؟ لا فطومة، ما لا ماما، انا بستحي نمشي فيه هذا بالشارع، لك ليك شلون منظره فطومة. لا هذا بالبيت العالم بيلعبوا فيه، كيف رح تاخذيه معك على السوبر ماركت؟ لك ما بصير فطومة تاخذيه معك. لك فطومة يا الله خليه هون ماما، ما بصير تاخذيه معك. ماما هذا بالبيت، بالبيت تلعبي فيه. لا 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 ماما يلا اسمعي الكلام. ما في شيء بيخجل معه. مو قصة شيء بيخجل، بس فطومة ما لازم ناخذه معنا. شو رح، كيف رح ناخذه معنا؟ خلص هذا العالم بيلعبوا فيه بالبيت فطومة. كل العالم بياخذون. لا فطومة ماما ما بدي. لا حبيبتي يلا خليهم بالبيت، لا ما فينا ناخذه معنا. يلا حلا حطي قعدي ماما، قعدي هون خلي يستنانا. يلا لبين ما نرجع فطومة، قعدي هون خلي يستنانا. اعطيني بوسة. إيه. يلا ايه خلص قاعدين مليح خطاي. عينه صفراء. ايه والله حلو كثير يا فطومة. يلا قاعدين مليح، خلينا نحن نروح على السوبر ماركت فطومة، نجيب اغراضنا ونرجع. يلا يلا فطومة خلينا نروح ماما. فاطمة خلينا نفوت نحط الغراض. اوف والله هلكنا يا فاطمة. فوتي فوتي ماما، يلا يلا ماما، يلا ماما، تعالي تعالي، انا رح احط الغراض. فاطمة جاي. يا خير فاطمة ليش عم تعيطي؟ بسم الله الرحمن الرحيم، شو هاد؟ ليش هيك البيت؟ لك فاطمة كيف صاير هيك؟ لك ليش هيك البيت مخروب؟ كيف صاير البيت؟ يا لك طلعي فاطمة. لك لا انا قافله البوب كثير كويس فاطمة، ما معقولة. والله لك قاعد مثل ما هو كنا قاعدين. ايه والله لك كيف هيك؟ شو هذا؟ ليش هيك البيت؟ مين عامل هيك بالبيت؟ فاطمة انا قافله البيت كثير كويس والبيت ما مخلوع ولا الباب ما مخلوع، ما حدا فايت. كيف كيف؟ انا متاكدة انه ما حدا فايت. لك ليش هيك البيت؟ إيه هذا اخوي هون هو كان عم يسوي هيك. لك لا ما في حدا من اخواتك فاطمة، المفتاح معي ونحن قفلنا انا وياكي وطلعنا ورحنا جبنا اغراضنا. مستحيل يا فاطمة، ما في غير انا معي مفتاح. ياخ بسم الله الرحمن الرحيم، لك ليش هيك البيت؟ شو هذا؟ هيك البيت مين مسوي هيك؟ ياخ في شيء غريب يا فاطمة هون صاير. صاير شو ولا شيء هون كاكا يوم كسر. شو فاطمة؟ مكسور. مكسور شو؟ شو مكسور؟ طلع ايه من هون ومن هون طلع كيف؟ إيه. مكسور. يا الله رحت انجر لزقته يا ماما. عن جد يا الله ليش هيك؟ بسم الله الرحمن الرحيم فاطمة انا بلشت اقلق. شو هذا؟ ليش هيك البيت؟ طلع هيك. يا الله يلا يلا خلص ضبي، خلينا نسمي بسم الله الرحمن الرحيم. بس انا متاكدة اني قافله البوب وما حد معه المفتاح غير انا، انا معي المفتاح. طيب وما حدا فات الباب، لا مخلوع لا شيء، كيف هيك؟ يا الله كيف هيك؟ يلا خلص خلص ضبي فاطمة. معقولة كنا، معقولة انت لكون انت لعبتي هيك عملتي البيت وعم تعملي فيني مقلب؟ لا ماما هلا اجينا اصلا. لو خاف من قفاي انا وقت كنت برا عم بستناكي انت عملتي هيك البيت. لا اقسم بالله ماما. عن جد يا الله والله شي بمخول فاطمة، شو هذا؟ مين هيك عمل البيت؟ والله شو بعد. يلا خلص خلص قومي ضبي، يلا خلص قومي نضب البيت. يلا يلا فاطمة خلينا نضب البيت، خلينا لك شلون البيت منكوت شلون مخروب. قومي يلا يلا فاطمة، معلش بجوز ما بعرف شوفي شو بكون نحن او انت او والله ما بعرف فاطمة، والله الشي بمخول. قومي قومي ماما ضبي البيت، ضبي البيت فاطمة. قومي ماما قومي ساعديني يلا يلا تعالي تعالي شيلي هدول شيلي هدول ماما، رجعي يلا مطرح، رجعي يلا مطرح الفطومة يلا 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 فطومة. يلا يلا فطومة يلا ماما، لك المحارم كيف طالع، كيف مخروبين يا فطومة. يلا ماما يلا يلا سطري هون ماما، سطري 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 كل الكنبايات، كل التكايات قصدي. يلا فطومة ماما يلا، لك كمان مصلايتك بالأرض. يلا يلا فطومة يلا معلش ماما يلا. يا الله بسم الله الرحمن الرحيم، والله شي بمخول فطومة. كيف هيك؟ مين هيك خرب لنا البيت؟ يلا فطومة يلا ماما تعالي تعالي يلا حاج بكفي، يلا حطي حطي هدول الركايات كلهم فوق بعض ماما، يلا ايه ايه حطي هون. يلا فطومة يلا ماما يلا ماما يلا يلا رت يلا يلا ماما عدي عدي يلا حصل خير حصل خير. يلا فطومة يلا ماما ماما انا راح اروح على المطبخ احضر الطبخة، ما هيك فطومة؟ انت شو راح تعملي فطومة؟ بعرف. فطومة ماما انا راح اروح على المطبخ خير. شوفي رح اسميه كوكيز. ايه سمي. ايه والله فكرة كثير حلوة، حلو الاسم. فطومة انا راح على المطبخ احضر الطبخة، ما هيك؟ يلا. فطومة ماما نسيت اجيب خبز ولبن، خدي ماما هاي المصاري روحي جيبي لي خبز ولبن. يلا فطومة لا تطولي ها، ليك حطيت لك المصاري حدك ها. يلا ماما انا مستعجلة رح اروح على المطبخ. لك فطومة شو صار معك؟ ما خلصت اللعب؟ يلا ماما. اعطيتك فطومة وينها؟ مصاري ما في شيء معي. لك لا فطومة انا متأكدة اني اعطيتك. من شوي هون ما اعطيتيني شيء. لك شو ما اعطيتك شيء؟ انا حطيته لحدك هون هون، انا متأكدة اني هون هون. ما في شيء. لك يا قومي قومي لكون تحتك فطومة، لك دوري مليح. لك انا متأكدة. لك فطومة والله حطيتها حدك ال 200. لك لا. بسم الله الرحمن الرحيم. وين ال 200؟ هاتي. لك شلون وين ال 200؟ اعطيتك فطومة. دوري دوري مليح يا ماما، وينها؟ دوري. لك انا اعطيتك متأكدة. يا الله شو هذا؟ لك في شيء عم يصير غريب هون. البيت. اول شيء خرب البيت، بعدين اختفوا المصريات. بسم الله الرحمن الرحيم. في شيء يا فطومة؟ ماما انت من وقت اللي جبتي هذا في شيء عم يصير غريب بهالبيت. فطومة معقول مسكون؟ بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. معقول هاي اللعبة مسكونة فطومة اللي يعطوك اياها يا زن وزين؟ يمكن. معقولة؟ يا فطومة شو بدنا نعمل فيها؟ لك لا مو يمكن، يمكن اكيد، لأن مين خرب البيت ومين اخذ المصاري؟ فطومة في شيء غريب عم يصير. معقولة؟ معقولة تكون هاي اللعبة مسكونة؟ كيف؟ شو بدنا نعمل فيها فطومة؟ اه؟ شو برأيك نعمل فيها؟ ولا نعذبها؟ نرجعها لها يا زين؟ ولا نروح نكبها؟ ولا شو نعمل فيها؟ نعذبها انا برأيي. يلا شو بدنا نعمل فاطمة؟ رح يتصل ليزر وزين اخبرهم على الحصل، يمكن هي مسكونة جاية بالنا. معقولة؟ ايه ايه والله فكرة كثير حلوة. اتصلي فاطمة، اتصلي وقولي لهم على كل شيء. ايه احكي فاطمة، يلا ماما يلا. الو يا زين، لك يا زين اعطونا هاي اللعبة. ايه زهرين من الورد انت قلت لها. بسم الله الرحمن الرحيم. لك ايه، لك اليوم اول ما جبناها كنا رايحين على السوبر ماركت، اول ما رجعنا لقيناها ما بعرف ليش مخرج بالبيت وما بعرف شو، وهلا كان ماما نسيت شغله بدها خبز ولبن، ايه، وماما حطت لي المصاري حدي كمان وما بعرف اختفوا. شو اختفوا. بسم الله الرحمن الرحيم. لك هي اللعبة لك ما بعرف شو صار فيها. معقولة قولي لهم مسكونة؟ هيك. معقولة قولي لهم مسكونة؟ يمكن مسكونة. لك كبوها كبوها، وين جايبينها؟ من اعطاكم اياها؟ بنت خالتكم؟ إيه. الله بنت خالتكم كمان. تعطيكم؟ شو انت هيك صار معاكم كمان؟ شو صار اختفى فطومة؟ الجوال، نحن الحمد لله لحقنا وما اختفى الجوال، وكان الجوال منكسر، لك وقع على الارض من وقعه، والبيت كله خربان عم يرج هيك ينزل لتحت يرج. إيه شو فطومة؟ هن ما كمان، بعرف شو. هن كمان صاير معهم هيك؟ شو مختفي الالعابكم وكل كمان؟ شيء؟ إيه. يوه. بسم الله الرحمن الرحيم. كمان هي كانت وقت كانت اللعبة هيك كمان عنده العاملة؟ ايه. إيه يا فطومة لازم نتخلص منها. يوه. قولي لها شو نعمل فيها؟ شو نعمل فيها والله؟ على برأيك، عم تقول برأيك نكبها؟ ايه ايه خلينا نكبها، والله انسب حل. ايه والله. okay رح نكبها، رح نكبها بسرعة. ايه والله انسب حل فطومة. يلا بلاها ماما بلاها، يلا يلا خلينا بس من وين ما نروح نكبها؟ وين؟ بالحاوية. بالحاوية؟ خلي حدا ياخدها. لا ماما كمان خاف اذا حدا اخذها يا فطومة كمان يصير معه هيك وما يعرف انه منا. طيب خلينا نعطيها خلينا سيارة نكبها. الحاوية بنعطيها. ماما. هي مسكونة. ماما ماما خلينا نحطها بمطرح ما حدا يلاقيها، ما حدا يعني ينأذى منها، حرام. ماما أنا برأيي وين وين يا فطومة وين؟ فكري معي وين وين نحطها؟ رح نكبها بمكان مهجور. اي ما والله حد ياخدها. ناخدها صحيح البيت المهجور نحطها هناك. ايه نحطها هناك وياخدها شخص غريب وما حد ياخدها عشان ماما تكون معاه مسكونة. ايه ليش هيك شايلتيها؟ حرام. عادي. لك شيليها مليح. ايه ايه والله فطومة فكرة كتير حلوة، خلينا ناخدها على مكان ما حدا يلاقيها فيه فطومة، ناخدها نحطها بمكان ما حدا يلاقيها فيه لحتى ما ينأذى حدا فطومة. والله لازم ناخدها على بيت لانه نحن عرفنا انه هي منا، بس بجوز غيرها ما حد يعرف، اذا حدا لقاها واخدها مننا ما يعرف انه هي اللي عم تعمل هيك. ماما عشان اذا حطيناها بالحاوية حدا بياخدها. ايه والله بينظفها. بجوز ياخذوها يلعبوا فيها الاولاد، وبعدين يختفي الشجاع عنده وتسوي لهم مشاكل وهن ما يعرفوا اني منها. اي والله فطومه تعالي تعالي ماما، ناخدها على البيت مهجور عشان ما تعالي نحطها بشي مطرح ما حدا يلاقيها. قومي فطومه قومي ناخدها على قومي البيت ماما. المهجور. ايه والله خلينا نحطها بالبيت المهجور. قومي يلا فطومه، هاي وصلنا على البيت المهجور ماما، خلينا نحطها هون، هون انسب مكان فطومه، هون ما حدا بيلاقيها لانه ما حد بيجي لهون. تعالي فطومه تعالي نحطها هون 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 هون، فوتيها فطومه، هون انسب مكان، قعديها هون هون ماما، ما حدا بيجي، هذا المكان مهجور خلص، قعدي اللعبة هون وخلص فطومه. يلا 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 خلينا نسمي بسم الله الرحمن الرحيم. يلا فطومه يلا فطومه خلينا نرجع على البيت. يلا هاي تركناها هون وخلينا نروح. يلا فطومه روحي روحي روحي، عجلي عجلي فطومه عجلي. يلا ماما. اوف الحمد لله هي رجعنا على البيت. اوف الحمد لله. شايفه يا فطومه البيت ما مخروب، ما فيه شيء. شايفه يا فطومه معناتها كانت هي اللعبة منا، كانت هي اللعبة مسكونة. هي الف الحمد لله تخلصنا منها، حطيناها بمكان كتير بعيد ما راح حدا يوصل بالبيت المهجور، مو هيك فطومه؟ يلا خبري خبري يزن وزين ان هيك اخذنا اللعبة المسكونه حطيناها بالبيت المهجور. قولي له الفطومه. لا يا زلمة زين، يا زلمة زين، ليك لا تروحوا على البيت المهجور، نحن حطينا هناك اللعبة، اللعبة حطيناها جواتها هون بالمكان المهجور، لا تروحوا حتى حدا ما يوصل له لانه هداك المكان مهجور ما حدا بيروح له. لا حد، لا حد، حطيناها هناك عشان لا توصل لها، عشان هي مهجورة بنطلع اصوات اول ما حطيناها هناك. اي والله. يلا فطومه طلع اصوات هيك بتخوف كثير، لا تروح عليه. تمام باي. اي والله. فطومة شو هذا الجزداني؟ نحط فيه المصاري. اشوف الجزدان. واو حاطه فيه كمان مصاري 20. يلا يلا خلي بايدك معي، هاتي لشيل لك اياه اذا ما بتحسني تشيلي فطومة. شيل لك يا ماما ولا انت تشيليه؟ خليه بايدك. يلا انتبهي ماما، انتبهي شوي شوي. يا الله شو بحب القطط عندي فطومة. يلا انتبهي ماما شوي شوي على السيارات. ها اوعى اوعى تفتشيها للعالم ما بيرضوا. وقفي لي فطومة، انتبهي ماما انتبهي السير. خلينا نروح على الماركت نجيب اغراضنا. يلا شوي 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 ماما، شوي شوي فطومة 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 ماما، شوي شوي ماما. اوه اوف انت رح تعملي حادث. شوي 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 خلينا نشوف في سيارة. ما لا لا لحظة خلينا تروح هي، خلينا تروح هي السيارة. يلا خليها تروح فطومة، خليها تروح. يلا هي راحت، يلا روحي ماما، يلا روحي شوي شوي. معلش اطلعي من هون، اطلعي على الرصيف من هون، معلش حتى لو في تراب شوي شوي، بس شيلي السكوتر هون، لك ما تمشي فيه هون. لك بعدين ليش جايب السكوتر؟ هلا بالماركت ما بيرضوه. يا الله من هالبنت عندي، ليك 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 على هالبنت طلع. يا ربي دخيلك. انا بعدين فاطمة انت شو جايبك معي؟ انا راح اجيب شوية اغراض وارجع، ليش جاي معي؟ عشان اشتري. يا الله انا كنت بشتري لك فاطمة، انا بشتري لك اللي بدك اياه. شايفي الجو ما احلى يا فاطمة اليوم، الجو كثير كثير حلو، شمسات ودافي. خرج السيران والله يا فطومة، لو كنا رايحين السيران والله. يلا ماما قربنا نوصل، روحي شوي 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 شوي. يلا قربنا نوصل على الماركت ناخذ اغراضنا. لحظة ماما السيارات كتير، لحظة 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 ماما، تعال تعالي نقطع شوي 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 شوي. شايفة قديش السير يا ماما؟ السير كتير. تعالي تعالي شوي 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 ماما، شوي شوي. يلا تعالي، يلا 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 فطومة، وصلنا ماما. يلا شوي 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 فطومة، يلا ماما. يلا فوت شوي شوي. يلا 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 ماما، خلينا كبداية ناخذ السلة. يلا هيا اخذنا سلة. انت بدك إيه، وهذا السكوتر اللي جايبتيه انا عندي حطيه على جنب، حطيه على جنب هون. لك حطي، ما بيصير، ولك ما بيصير لك ما بيصير سكوتر وعرباية فطومة بتوعي الاغراض، ما بيصير. تعال شوف هذا الشيبس قد حقه، حطيه هون على جنب، ما حد بياخذ فطومة. تعالي نصفه هون، هي هاي هون حطيت لك اياه على جنب. يلا تعي تعي. لا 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 فطومة، لك لا تتهوري ماما. تعي ناخذ الزيت شوي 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 فطومة، شوي شوي ماما، شوي شوي. تعال تعال، يلا قومي ماما، قومي ناخذ. شو كمان رح ناخذ يا أنا؟ شو كمان رح ناخذ؟ شو كمان رح ناخذ؟ فطومي لا تحطي على كيفك فطومي. شو فطومي شايفتك ماما. ترى شو شو هاي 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 موديل، موديل بيضة بقرة، مو مبين، مو مبين لموديل. حلوة عجبتك فطومة؟ يلا خديها خديها، مبروكة، خديها فطومة. بس ما تكوني طماعة كل شوي بدك. تعالي لهون فطومة، تعالي نشوف هون. تعالي تعالي ماما، لا تنزعيها لا تنزعيها فطومة، رجعيها مثل ما كانت. يلا شوي شوي، خلاص رجعيها أرضها. يلا يلا لا تغلبيني ماما، يلا خلينا ناخذ اغراضنا ونروح. انا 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 انا. تعالي هون هون هون، تعالي نشوف هون شو بدنا ناخذ فطومة. تعالي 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 نشوف هون شو رح ناخذ يا ترى. ناخذ من هيك فطومة. شو رايك؟ شو رايك ناخذ من هيك؟ يلا خدي. شو كمان يا فطومة ناخذ؟ ايه خدي يلا. شو كمان يا فطومة؟ شو رايك ناخذ من هي الكيكة؟ ايوه فيها اللوز جديدة بعد سنتين. ماما ماما خلي. يلا فطومة شو كمان رح نختار ماما؟ شو كمان رح نختار يا أمان؟ شو كمان رح نختار؟ تعال نشوف من هون شو الشغلة نختارها. خلينا نختار من هي، هي طيبة. شو عم تختاري فطومة؟ شو اخترتي ماما؟ اخترتي هي. يلا يلا فطومة خلينا نتابع ونشوف شو كمان رح نختار. شوي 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 فطومة، ماما ما بصير هيك، شوي شوي ما بصير هيك فطومة، شوي شوي ماما، في ناس، في عالم ما بيرضوا هيك تطلعي ضجة وتعملي فوضى، ما بيصير. wow ليكي فطومة هدول ما احلاهم. ليكي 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 هدول، هدول الشجرات الصغار. كوبي مرة كلهم خبيتيهم. ليكي حالك يعني محطوطة بسطل فطومة، طالع حلوات والله. اقلام، اخذتي 100 مرة اقلام. يا الهي شو بتحبي الاقلام. على بالكم هذا 9. ايه بيكون نوعيته كويسة فطومة، طلع على منظره حلو. ايه بربكم هذا حقكم. يلا فطومة، يلا ماما شو، يلا يلا روحي قدامي، روحي روحي امشي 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 فطومة، يلا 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 روحي ماما، يلا روحي روحي روحي، خلينا نكفي باقي اغراضنا ماما، يلا روحي روحي ماما روحي.